مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. برشلونة دخل على شهر ناري مليان مباريات قوية في الدوري الأسباني ودوري أبطال أوروبا. 6 مواجهات حاسمة هتحدد مصير الفريق في الموسم، وخصوصا مع المنافسة القوية على الليجا ورغبة البارسا في العودة بقوة لدوري الأبطال. في الفيديو ده هنتكلم عن مواعيد المباريات وتوقيتها في الدول العربية وتحليل لكل مواجهة وأهم الإحصائيات اللي لازم تعرفها قبل كل مباراة. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد عن برشلونة والمباريات المهمة. يلا بينا نبدأ. المباراة الأولى معانا هي برشلونة وريال سوسيداد في الدوري الأسباني في الجولة 26. الموعد هيكون الأحد 2 مارس 2025، والتوقيت هيكون بتوقيت المغرب الساعة 3:15، وبتوقيت مصر الساعة 5:15. أما بتوقيت السعودية هيكون الساعة 6:15، وبتوقيت الإمارات هيكون الساعة 7:15. ريال سوسيداد فريق صعب جدا على ملعبه، والبارسا بيعاني أحيانا أمام الفرق اللي بتلعب كرة سريعة ومنظمة. سوسيداد دلوقتي بيحتل مركز متقدم في الدوري وعنده هجوم خطير، لكن برشلونة بيحاول يحافظ على سلسلة انتصاراته ويستغل تألق ليفاندوسكي وبدري وجافي. آخر مواجهة بين الفريقين انتهت بفوز برشلونة بصعوبة بنتيجة 1-0، فهل يقدر الفريق يكرر الفوز؟ نيجي بقى على المباراة اللي بعديها، برشلونة وبنفيكا في ذهاب دور 16 من دوري أبطال أوروبا. الموعد الأربعاء 5 مارس 2025، والتوقيت بتوقيت المغرب هيكون الساعة 8 مساء، وبتوقيت مصر هيكون الساعة 10 مساء. أما بتوقيت السعودية هيكون الساعة 11 مساء، وبتوقيت الإمارات هيكون الساعة 12 منتصف الليل. بنفيكا فريق قوي وبيعرف يستغل المرتدات، ووجود لاعب زي دي ماريا بمهارته وخبرته بيشكل خطورة على أي دفاع. برشلونة لازم يلعب بتركيز ويستغل الأرض والجمهور لحسم المواجهة مبكرا. ندخل بقى على مباراة برشلونة وساسونا في الجولة 27 من الدوري الأسباني. الموعد السبت 8 مارس 2025. أما بقى التوقيت بتوقيت المغرب هيكون الساعة 8 مساء، وبتوقيت مصر هيكون الساعة 10 مساء. أما بتوقيت السعودية هيكون الساعة 11 مساء، وبتوقيت الإمارات هيكون الساعة 12 منتصف الليل. وساسونا فريق منظم وبيعرف يدافع كويس، لكن نقطة ضعفه في الهجمات المرتدة. برشلونة لازم يلعب بضغط عالي ويحاول يستغل مهارات بدري ولامين يامال في اختراق الدفاع. في آخر 5 مواجهات برشلونة فاز في 4 مباريات وخسر مرة واحدة، فهل البارسا هيواصل تفوقه؟ نيجي بقى على مباراة بنفيكا وبرشلونة في إياب دور 16 من دوري أبطال أوروبا. الموعد الثلاثاء 11 مارس 2025. أما بقى التوقيت بتوقيت المغرب هيكون الساعة 6:15، وبتوقيت مصر هيكون الساعة 8:15، وبتوقيت السعودية هيكون الساعة 9:15. أما بتوقيت الإمارات هيكون الساعة 10:15. الإياب دايما بيكون أصعب، خصوصا لما يكون برا ملعبك. بنفيكا هيحاول يستغل ملعبه والجمهور، وبرشلونة محتاج يلعب بهدوء ويركز على خطف هدف مبكرا عشان يربك المنافس. هل يقدر برشلونة يحسم التأهل بسهولة ولا نشوف سيناريو صعب؟ ندخل بقى على مباراة أتلتيكو مدريد وبرشلونة. الموعد الأحد 16 مارس 2025، والتوقيت بتوقيت المغرب هيكون الساعة 4 مساء، وبتوقيت مصر هيكون الساعة 6 مساء. أما بتوقيت السعودية هيكون الساعة 7 مساء، وبتوقيت الإمارات هيكون الساعة 8 مساء. مواجهة نارية ضد أتلتيكو مدريد، والكل عارف إن مواجهة سيميوني ضد برشلونة دايما صعبة. أتلتيكو عنده قوة هجومية كبيرة مع جريزمان، لكن برشلونة ممكن يستغل المساحات في دفاعهم. آخر مباراة بين الفريقين انتهت بفوز أتلتيكو مدريد على برشلونة بنتيجة 2-1، فهل البارسا ممكن يرد هزيمته؟ خلينا نشوف. ندخل بقى على المباراة الأخيرة معانا، برشلونة وجيرونا. الموعد الأحد 30 مارس 2025. أما بقى التوقيت بتوقيت المغرب هيكون الساعة 3 مساء، وبتوقيت مصر هيكون الساعة 5 مساء، وبتوقيت السعودية هيكون الساعة 6 مساء، وبتوقيت الإمارات هيكون الساعة 7 مساء. جيرونا فاجئ الكل بمستواه الموسم ده وبيقدم كورة ممتعة. برشلونة لازم يكون حذر، خصوصا ان جيرونا بيعتمد على الضغط العالي والتمريرات السريعة. فهل البارسا يقدر يحسم المباراة بسهولة؟ خلينا نشوف. دي كانت كل مباريات برشلونة في مارس.
شهر صعب ومليان مواجهات قوية. قولولي في التعليقات تتوقعوا الفريق يحقق كام نقطة في الدوري، وهل يقدر يتأهل للدور التمانية في الأبطال؟ متنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناة، ونشوفكم في فيديو جديد. سلام.